لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل المغيب، طالبا قرب الحبيب بقربه النفس تطيب، وتدعو الله فيجيب، أنوار طه لا تغيب، بلغنا لقاه يا مجيب، فدتك روحي يا حبيب، محمد مكرم الغريب، بقربك الروح تطيب، يا رحمة للعالمين. التعامل مع الناس أعزائي فن، ينبغي على من يريد أن يؤثر في الناس أن يتقن هذا الفن. والحبيب صلى الله عليه وسلم كان عنده فن التعامل مع الناس، كان يعرف كيف يتعامل معهم بطريقة تؤثر عليهم. أعطيكم عدة أمثلة وعدة فنون من فنونه صلى الله عليه وسلم في التعامل مع الناس. الفن الأول هو فن التماثل، يسموه بالإنجليزي رابور، أنه لما يكون أمامك شخص يعني تحاول تقترب بقدر المستطاع من أسلوبه. من ذلك ما يروى عنه صلى الله عليه وسلم أنه في أعرابي في إحدى الأسفار مر عليه صلى الله عليه وسلم، فمن بعيد صرخ وقال بصوت جهور جلف عالي: يا محمد يا محمد. فالصحابة طبعا جو يبغوا ينهوه، قالوا له: اخفض صوتك عند رسول الله. فماذا فعل الرسول صلى الله عليه وسلم؟ فأجابه الرسول صلى الله عليه وسلم بصوت نحو من صوته، فقال: ها أم عليه الصلاة والسلام، يعني رفع صوته لنفس درجة صوت الأعرابي. لماذا؟ هذا يسموه في فنون التعامل التماثل. لما تكون بتتكلم مع واحد يعني كده هادي كلامه بطيء، فحاول أيضا أنت تهدي كلامك وتبطئه مع نفس التون حق الشخص اللي أمامك، والعكس إذا كان من النوع السريع اللي بتحرك أيضا حاول أنه تسرع من حركتك، هذا يؤدي إلى توافق لا شعوري بينكما، وهذا كان يتقنه صلى الله عليه وسلم. من ذلك أيضا أنه أحد الصحابة كان يقول: ما رأيت رجلا أخذ بيده صلى الله عليه وسلم فترك يده حتى يكون الرجل هو الذي يدع يده أولا. الفن الثاني في التعامل فن التبسم. التبسم له تأثير كبير على قلوب الناس، جربوها لما تشوف واحد يعني شوية كده متضايق أو عبوس، تبسم في وجهه وتكلم معه وأنت مبتسم، سترى أثر ذلك عليه. لذلك كان أحد الصحابة يقول: ما رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم قط إلا تبسم في وجهي. وكان صلى الله عليه وسلم يوصف أنه بسام المحيا. بعض الناس يعتقد أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان دائما يعني زعلان ووجهه كذا حزين. لا، لم يكن كذلك. الأصل عنده صلى الله عليه وسلم كان التبسم، وكان الحزن والغضب له موضعه، ولكن لم يكن الأصل. فالتبسم واحدة من أبرز وأهم فنون التعامل. الفن الثالث إظهار الاهتمام بالشخص، تظهر أنك مهتم به وتحترمه. من ذلك ما روت عائشة رضي الله عنها، فكانت تقول أن الرسول صلى الله عليه وسلم إذا التفت جميعا. يعني مثلا إذا أنت واقف وأحد ناداه مثلا عليه الصلاة والسلام من وراء، ما كان بس كذا يديله ظهره ويكلمه أو يديله بس يحرك رقبته، لا، كان يلتفت بكله صلى الله عليه وسلم ويكلم الشخص الذي أمامه. اليوم إذا مثلا والدتك نادتك وهي وراك أو هي جنبك، فرق بين أن تتكلم معها كده ورقبتك لها وبين أنه أنت تلتفت بكل جسدك لها أو للشخص الذي تكلمه. هذا يعطيه اهتمام، وهذا فن أيضا من فنون التعامل. الأمر الرابع المشاركة في اهتمامات الشخص الآخر. يعني أهم شيء ممكن تؤثر فيه على الناس أنه شوف هو إيش يهمه وتكلم معاه في هذا الأمر الذي يهمه. وكذلك كان صلى الله عليه وسلم مع الصحابة. يروي أحد الصحابة يقول: كان صلى الله عليه وسلم يصلي معنا الفجر ثم يجلس إلى الشروق، وبعدين يشوف الصحابة جالسين، وبيروي الصحابي يقول: فكنا نأخذ في أمور الجاهلية، يعني نقعد نتكلم نفتكر أيام الجاهلية، فاكرين أيام مكة لما كنا نسوي ونضحك. فكانوا يضحكون، وكان صلى الله عليه وسلم يتبسم معهم.
مرة أخرى لا نعتقد أن الداعية أو رجل الدين بس كلامه في الدين و24 ساعة كلام سيمل الناس. الأمر الخامس الرفق واللين في التعامل. كان ألين الناس عليه الصلاة والسلام، لذلك الآية تقول لو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. يعني حتى مع أنك رسول الله لو كان فيك غلظة لانفضوا من حولك. من ذلك أنه كان مرة جالس صلى الله عليه وسلم ومعه نسوة يسألنه، والراوي يقول وأصواتهن تعلو صوت النبي صلى الله عليه وسلم، فاستأذن عمر، وعمر معروف يعني بشدته، فاستأذن عمر فتبادرنا الحجاب، يعني فورا شاف عمر رضي الله عنه داخل يستأذن فتبادرن يعني هربوا منه استخبوا منه. فدخل عمر رضي الله عنه فضحك الرسول صلى الله عليه وسلم، فقال عمر ما يضحكك يا رسول الله؟ فقال عجبت لهؤلاء النسوة سمعنا استئذانك فتبادرنا الحجاب، يعني عجبت من هؤلاء كيف يعني خافوا منك وتبادرنا الحجاب. فذهب عمر رضي الله عنه إلى النسوة فقال يا عدوات أنفسهن أتهبنني ولا تهبن رسول الله؟ يعني جايين تخافوا مني وإنتوا قبل ما أنا آجي متبسطين مع الرسول وصوتكم عالي. فقالوا أنت أغلظ من رسول الله، يعني الرسول الله عليه الصلاة والسلام رفيق معنا، أما أنت غليظ وتخوفنا عليه الصلاة والسلام رضي الله عنهم أجمعين. فضحك الرسول صلى الله عليه وسلم وقال إيه والله يا عمر والذي نفسي بيده ما سلكت فجا إلا سلك الشيطان فجا غيره. فأيضا يعني أثنى على عمر الفاروق رضي الله عنه وأرضاه. فانظروا إلى اللين، ولولا هذا اللين كما قالت الآية لانفض الناس من حول الرسول صلى الله عليه وسلم. رسالة إلى الدعاء تريدوا أن تؤثروا على الشباب ارفقوا وتلينوا معهم كما كان صلى الله عليه وسلم. الأمر الأخير عدم لوم الشخص أمام الناس، زي ما يقولوا النصيحة في العلن فضيحة، النصيحة أمام الناس فضيحة. لذلك كان من أسلوبه صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يلوم شخص ما يلومه أمام الناس أو ما يذكر اسمه، فكان يقول مثلا إذا شاف شخص سوى شيء ضايق منه صلى الله عليه وسلم كان يخطب في الناس فيقول ما بال أقوام يقولون كذا وكذا، ما بال أقوام يفعلون كذا وكذا، ما يقول ما بال فلان فلا يذكر الاسم. وهذه أيضا من باب تحبيب الناس له صلى الله عليه وسلم وتقريب القلوب. فن التعامل فن أتقنه صلى الله عليه وسلم، فأثر على جيل المدينة ومكة وأثر على الأعراب وأثر على كل من حوله بهذه الفنون التي أرجو أن نتعلمها ونستفيد منها من سيرته صلى الله عليه وسلم. مواقع بيوت الصحابة. كانت بيوت الصحابة رضي الله عنهم تقع في مناطق مختلفة داخل المسجد النبوي الحالي وخارجه في المساحات المحيطة بالمسجد الآن، وكانت كلها مصنوعة من الطوب اللبن. ففي الناحية الجنوبية من المسجد النبوي كان بيت عمار ابن ياسر، وبيت العباس ابن عبد المطلب عم الرسول صلى الله عليه وسلم، وبيت جعفر ابن أبي طالب ابن عم رسول الله. وفي الناحية الجنوبية الشرقية كانت دار أبي أيوب الأنصاري، وهي الآن على بعد حوالي 15 متر جنوب شرق باب البقيع الحالي. في الجهة الغربية من المسجد كان يوجد بيت سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه، وهذه الدار هي التي قال فيها النبي صلى الله عليه وسلم سدوا عني كل خوخة في المسجد غير خوخة أبي بكر. ويوجد أيضاً في الناحية الغربية دار حسان بن ثابت شاعر الرسول صلى الله عليه وسلم بموازاة الحد الداخلي لباب النساء. ويوجد أيضاً في الناحية الغربية دار عمر بن الخطاب، وكانت موضع دار القضاء، ومكان الدار الآن بين خوخة أبي بكر وباب الرحمة، أي أمام الخارج من باب الصديق. وفي الناحية الشمالية الشرقية من المسجد توجد دار خالد بن الوليد سيف الله المسلول، وشمال هذه الدار توجد دار عمرو بن العاص رضي الله عنه وأرضاه. في الناحية الشرقية من ساحات المسجد النبوي الحالي دار عثمان بن عفان الكبرى تمتد أمام باب جبريل الحالي شرقاً، ودار عثمان بن عفان الصغرى بعد مكان الدار الكبرى شرقاً بالقرب من باب بلال.
بابا علي ولد في الولايات المتحدة الأمريكية واعتنق الإسلام في ديسمبر عام 1995. وعندما اعتنق الإسلام فقد الكثير من أصدقائه وابتعد عن أهله لعدم اقتناعهم بالديانة، وفي البداية شعر بالوحدة. What kind of advice he would give? I think he would see the situation of the Ummah and he would talk about those relevant issues. At the time of the Quraysh, there was an issue of idol worshipping, and this is the big issues that were coming up. Today you don't have too many people worshipping idols. So the issues of idol worshipping, we don't really discuss this. Now you have American Idol, and that's a different type of idol worshipping. So you have all kinds of weird idols that people worship. They're not stones anymore, they're people. So I think these were the type of topics that we talk about. I mean, these were like these type of issues. But Allahu Alam, Allah knows best. هو مقدم وصاحب فكرة فيديوهات أمة فيلمز الشهيرة التي يشاهدها الملايين على يوتيوب. I was worshipping idols, wearing these superstition rocks around my neck, thinking that these rocks would benefit me somehow. But they didn't. I was lost in a world of jahiliyyah, a world of ignorance. Islam was never given to me, so I had no idea what it was. Eventually, I realized that these idols didn't benefit me. So one day, I decided to search for the truth. I told myself if I find it, I will change my life. I see, if you as the best way to answer that question, I think Islam is the most misunderstood religion. Not just by non-Muslims, but by Muslims as well. If we follow this deen correctly, many issues that we see today will not be there. We go through the suffering because we don't follow Islam. Because we want to follow what we want to follow. The stuff we made for ourselves. تلك الفيديوهات تتحدث عما يدور بأذهان الناس ولكن لا يتحدثون عنها. تقدم بشكل فكاهي، لكن الهدف ليس الضحك فقط، وإنما الهدف هو إرسال رسالة باستخدام أداة الفكاهة. So if you call yourself Muslim and you imitate the misguided people around you, why would anyone want to be like you? I mean, if you go have a beer with your friends and then you try to talk to them about how great Islam is, they'll think you're a hypocrite. As you know, there's no compulsion in Islam. So the way we carry ourselves is the way we carry Islam to the people. The situation is you have to study and look and see what he did. How, not just him as a person who was the leader of the ummah, but how was he as a father? How was he as a neighbor? How was he as a husband? You know, many times we look, okay, you know what, I'm just gonna pray the way he prayed. And no, be a husband like the way he was a husband. Be a father like the way he was a father. Be a neighbor like the way he was a neighbor. Many of us look forward to Ramadan each year. Shaitan's all locked up. The doors of Jannah are open. Isn't it funny some of the questions we get asked during Ramadan each year? Hey, yo, Ali, you want some cake? This stuff is good, man. This stuff is good. Oh, no thanks. Fine. How about some lemonade? No, I'm fasting. For how long? About 30 days. 30 days? You're gonna die! Huh? No. Hey, Bob, Ali says you're not gonna drink food for 30 days. 30 days! Situation of the ummah and the youth, they're on the internet, they're on YouTube, they're watching videos, so you have to make stuff that connects to them and not just old issues. You talk about stuff they're going through, talk about boyfriend-girlfriend issues, talk about issues that they relate to, and they'll listen. 130,000 views, emails from around the world, and the number one to convert to Islam. Well, this version of it, here it goes. Before Islam, I used to hang around with people who were into really bad stuff. Come to think of it, I didn't have the best choice of friends. Help. help us, tell me what we can do. I mean, you know better than we do. What advice would you give us? I'll ask him for advice, and what should we do to help this ummah, inshallah. يا حبيبي يا محمد
ذو الفضل المؤيد جل من صلى عليك يا حبيبي يا محمد يا طبيبي يا ممجد أنت ذو الفضل المؤيد جل من صلى عليك يا حبيبي يا محمد يا طبيبي يا ممجد أنت ذو الفضل المؤيد جل من صلى عليك يا حبيبي يا محمد يا طبيبي يا ممجد أنت ذو الفضل المؤيد